السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ مرحبا بكم في فيديو جديد. بديت لكم الفيديو بهاد المناظر الجميله، خليكم مع الفيديو. قهوة ضروري، احسن حاجة هي تاخدي كاس ديال القهوة تشربيه وفي هاد المناظر الجميلة، يا سلام. ودابا اكيد غادي نديرو كاسكروت في هاد الجو الرائع، هاد المنظر الجميل غنديرو كاسكروت. وفي العشية غادي نمشي للمدينة، غادي نجلس شوية في هاد البلاصة عاوتاني حتى هي زوينة كتطلع على المدينة كاملة. ومن بعد غادي نمشي ندير الحنة، زوقنا الحنة اختي، كنوجدوا لواحد العراسيه اللي غتكون ان شاء الله غدا. هذا النهار الثاني، النهار ديال العرس. العرس داز زوين، غزال و beau gosse فن. تغدينا، من بعد مورا الغدا في العشية غنمشيو نجيبو العروسة. وهنايا نهار الثالث ديالي في الحسيمه، جيت هنايا للمرسى، جيت غير باش نضرب دويره هكا وندور شوية وصافي. صافي هنايا في الغداء عرضت عليا مرت خويا الفنه البوكوصه الغزالة. الا كتشوفي هذا الفيديو تحياتي ليك، كنحبك. صافي مورا الغدا شربنا كويس ديال اتاي انا وياها، وجلسنا وتعاودنا ودوزنا وقيته زوينة. وفي العشية اكيد حنا ما غاديش نجلسوا في الدار ابدا، حنا غادي نوضوا نخرجوا. ايوا اختي يلاه نوضي تخرجي معنا، تمشي تسطي شوية وتفرحي معنا شوية. يا هبيله قالوا لنا زغرتو. عليك مريض يرسمون الرضا، عليك مريض يرسمون الرضا. هذا قطار كتركبي فيه وكيدورك في واحد الدويره في الحسيمه، دويره صغيرة ولكن دويره بعقلها. صافي موراها فاش درنا الدويره ديالنا مشينا تعشينا. وهنا غيسالي la vidéo ديالي، وهنا غيسالي نهاري. بسلام عليكم.